سلام البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بألف خير، ونتمنى تكونوا دوزتوا عطلتكم بخير وعلى خير، ونتمنى من الناس اللي مازال مسافرين الله يرجعهم للدويره ديالهم ان شاء الله بالصحه والسلامه، وعيدكم مبارك سعيد. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الطويجين اللي هو ديال ازايز اي الاخطبوط. بالنسبه لبزاف المناطق تيسميوه ازايز بحال نانيت. ها هو من بعد ما غسلته ونقيته قطعته طريفات صغيورين. وهنا عندي ديك الحلزون ديال البحر، البابوشه ديال البحر، كتكون هي وسط القوقعه، راه كتكون مره كبيره مره صغيره. حتى هي ها هي قطعتها حتى هي صغيره من بعد ما سلقتها ونقيتها. نقيتها مزيان، كتغسلوها مزيان حيت كتكون باقا فيها ديك الرمله كتكون لاصقه فيها، تغسلوها مزيان. انا هنا قطعتها طريفات صغيورين. وهاد ازايز اولا الاخطبوط حتى هو ملي كتشريوه كتشدوه كتعصيوه مزيان، كتعطيوه كتبقاو تضربوه باش يولي طري. مني طيبوه دغيا يطيب لكم ما يشدش الطياب، وحتى الا قليتوه دغيا يتقلى لكم ويكون رطيطب. ومني تعطيوه العصا مزيان تسلقوه وتغسلوه حتى هو مزيان تيولي بيض، حيت فاش كتسلقوه كيولي حمر. مني تسلقوه مزيان وتغسلوه مزيان يولي بيض، يولي بحال هكا. انا كنحيد ليه حتى دوك العوينات اللي تيكونوا ليه في الرجيلات تنحيدهم ليه حتى همايا. المهم هنايا الصراحه الطويجين كيجي بنين وكيجي زوين بزاف، نتمنى تجربوه. بزاف الناس كيديروا هاد الازاز اولا الاخطبوط كيقليوه. يمكن لكم تشحروه في المقله، يمكن لكم طيبوه في كوكوط، فاش ما طيبتوه كيجي زوين. هنا عندي باش ما نطولش عليكم، هنا عندي ازيز كيف قلت لكم وديك الحلزون قطعتهم طريفات صغيورين، ودرت معاهم الزيت البلديه، ودرت معاهم شويه القزبور. وهنا عندي الزيتون، وهنا عندي بصله، وعندي الحامض مصير، وعندي ضريس ديال الثومه. وهنا عندي القزبور مطحون، وعندي الملحه، وعندي الزعفران الملون، وعندي سكينجبير، ابزار، كمون. وهنايا عندي الخرقوم عرق مدقوق اولا مطحون. وهنا عندي التحميره اولا الفلفل الاحمر، او الناس البعض كيسميها بابريكا. هادو هما المكونات اللي عندي هنايا. غادي نضيف هاد المكونات. ناخذ واحد المعلقه، كنضيف هاد المكونات ديالي كاملين لهاد الطويجين ديالي كيف كتشوفوا معايا. غناخذ هاد الطريس تاع الثومه غنقطعو حتى هو. يمكن لكم تحكوه اولا تقطعوه طريفات بحال هكا. وغناخذ البصيله ديالي غنشلطها، جربوا يا البنات كيجي بنين هاد الطويجين. يمكن لكم ترافقوه بشليضات. طويجين صيفي وكذا حتى في البرد مزيان. هو اصلا سخون، هاد المكونات اللي فيه سخانين يعني كيليق للبرد، ولكن حتى في الصهد ما كيكون عادي. طويجين صيفي وطويجين في البرد ايضا. المهم غنقطع البصيله ديالي كلها هنايا. هاد البصيله راه ملي كتقلى راه ما كتذوب، ما كتبقاش تبان. كاينين الناس اللي كيعرفوا يطيبوه، كل واحد وطريقته في الطياب. حنا هنا في هاد المنطقه ما كنشريوهش، كيصيدوه الازواج ديالنا كيجيبوه. وهاد الحلزون ديال البحر كنلقطوها من دوك الجرف اللي تيكونوا في البحر، حتى هي ما كنشريوهاش، كنلقطوها من دوك الجرافين اللي تيكونوا حتى البحر، كتلقاوها في وسطهم.
وغندير هاد اللب ديال الحامض ديالي حتى هو غادي نديروه، غتفردوه. هاد غندي الطويجين ديالي فوق البوطه، ومني يتقلى ويتشحر نوريه لكم. بنات كيف كتشوفوا ها هو الطويجين ديالي كيتشحر. غادي نضيف ليه الزيتون ديالو وغادي نخليه، غنزيد ليه الماء ديالو القياس اللي غادي يطيب فيه، ومن بعد ما يطيب ان شاء الله غنشاركو معكم باش تشوفوا كيفاش ولا. اللي بغى يضيف الحار يضيفو، انا هنا حيت على حساب الوليدات ما درتش الحار. اللي بغى كيجي مع الحار واعر ضيفوا ليه الحار، وكيف قلت لكم رافقوه بشليضات كيجي بنين وزوين. المهم غنخليه يطيب وغنضيف ليه الماء القياس اللي يطيب فيه ديال الماء، ومن بعد ما يطيب نوري لكم ان شاء الله. البنات كان هذا هو الطويجين. من بعد ما تشحر ضفت ليه الزيتون ديالو، وغادي نضيف ليه الماء القيس ديال الماء اللي غادي نبلل به باش يطيب. ومن بعد ما يطيب ان شاء الله غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. اللي بغى يضيف الحار يمكن ليه يضيف الحار، انا هنا ما ضفتوش على حساب الوليدات عندي صغيورين ما يمكنش ليا نضيف الحار. بغيتو تضيفوا الحار ضيفوه. البنات هاني رجعت لكم. هذا هو طويجيني من بعد ما طاب كيف كتشوفوا كيجي معلك وكيجي بنين ومحرق. نتمنى تجربوه ونتمنى يعجبكم ان شاء الله. البنات غنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وتهلاو في ريوسكم، ونتمنى نكون خفيفه عليكم. بسلام عليكم.